بلا شك كتقلب على فيلا كتجمع ما بين التقليدية والعصري، وهذه هي الفيلا ديالك. غادي تبقى معايا حتى الاخير وغادي تشاهد معايا هذه الفيلا اللي كتواجد في تاركا قرب كويك. فيلا ما شاء الله غزاله. يلا كما كتشاهدوا الفيلا اللي هي هذه ما شاء الله فيها 240 متر ومبنيه فيها 480 habitable. عندك بلاصة السيارة ديالك اللي هي هذه، جريدة قدام الدار غزاله، l'entrée كما كتشاهدوا معنا. عندك هنايا les escaliers بالزليج الفاسي بالرخام، عندك l'accès لل sous-sol اللي هو هذا. الفيلا ما شاء الله الباب باللارز، وفيها الاخوان البير، وفيها trois niveaux الاخوان. هذا هو ال sous-sol الاخوان، فيه ثلاثة الصالونات. عندك الصالون الاول اللي هو هذا، الصالون الثاني والصالون الثالث كذلك بال cheminée، و les escaliers جاو في الوسط الاخوان كيف كتشوفوا، les escaliers بالرخام ما شاء الله غزاله تبارك الله ما شاء الله. وكما كتشاهدوا معنا الزجاج ديال العراقي يعني سليمانيه راه معروفة. ونوريكم ال toilettes des invités، وعندك هنايا واحد débarras، وعندك vasque هنايا تواليت كما كتشوفوا اللي هي هادي. وفيها الاخوان trois niveaux، فيها ال sous-sol فيه جريدة اللور يعني عندك الحق فين تزيد المسبح، وفيها خمسة ديال les chambres وفيها اربعة ديال les salles de bain. كما كتشوفوا الطابق الاول فيه cuisine américaine كما كتشوفوا، عندك هنايا séjour. هاد الفيلا فيها جوج ديال الكوزينات، يعني كوزينه في ال rez-de-chaussée وكوزينه في ال premier étage. وكما كتشوفوا هذا هو ال chambre parentale اللي هو هذا بال salle de bain ديالو. عندك هنايا بالكون، وكما كتشوفوا هذا salle de bain italienne الاخوان كما كتشوفوا بالرخام. هاد les chambres، هادي la chambre الثانية، وهادي كذلك la chambre الثالثة بالبلاكار ديالها، les placards وبال balcon ديالها. وعندك ال salle de bain اللي هو هذا ال salle de bain ديالها بال vasque ديالو. وللاشاره الاخوان هاد premier étage ديال نفس بحال rez-de-chaussée الاخوان، يعني بحال مطابق لي ما قدرناش نصور لكم ال sous-sol لانه مكري. والثمن الاخوان اللي هو 400 مليون سنتيم. ومرحبا بكم وساعة سعيدة، والسلام عليكم.